فاش كتعرض على صاحبك في رمضان؟ الو. اهلا اهلا وسهلا. كي أهلاً داير؟ لاباس خويا. عليك؟ شي مزيان؟ بخير؟ الله يحفظك، الله هاني ينورك. صحيحه؟ ماشي مزيان، الله يكبر بك. الحمد لله. ايوا فين اخويا، فين شادها؟ اخويا غير في الجريدة راني جالس، نجيبو المغرب. ايوا مزيان. الله يحفظك. غير بغيت نقول لك تفطر معايا، راه ما كاينينش مالين الدار. ايوا تجي تفطر معايا، مرحبا بك، مالك؟ ما تكلفش راسك، مالك ما عليكش. لا لا، مرحبا بك. يلا واخا، مرحبا. شنو نجيب معايا؟ شنو صافي واه، دوز نجيب. ليا عند الجزار، جيب شي نص كيلو كفته. ودوز عند ال pâtisserie، جيب معاك الكرواسا وداكشي ديال ال petit pain وداكشي ديال الحلوى. زيد. ودوز عند مولات الملاوي، شي ثلاثة د الملاويات، ومهم داكشي ديال وجيب معاك شي طرود العصير وشي زيد، طرود زيد. الحليب. ومالي، انا اللي عارض لك ولا انت اللي عارض لي ولا انا اللي عارض لك؟ اي على هاد القيبة انا اللي عارض لك. ايوا انا غا قلت عادي، ماشي قلت انا زعما انا. وشنو تجيب انت؟ شنو؟ انا شريت تمر. انا جبت يعطيك تمر. الصحة. تمر كاين. d'origine. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. قطع. وحنا غا بغينا نعرضوا ليه زعما، ماشي شي عادي، ياك عادي اخويا.